السلام الدراري. اليوم غادي ندير واحد هاد الفيديو هذا غادي يكون هو ليكزرسيس الاول من بين واحد السلسله ديال لي زيكزرسيس او نومبر ديال 3 ديال لي زيكزرسيس باش نهضروا فيهم على لافيكتاسيون ديال الريزولطا بالنسبه لا اس ا. نبداو على بركه الله. ليكزرسيس الاول هنا البينيفيس انويل ديال واحد لا اس ا اللي تكريات في 2018 مقسم على حسب لي ستاتيو ولا لي ستاتيو كيقولوا في التقسيم ديال الريزولطا ديال هاد لا سوسيتي هاشني كاين وهاشني كاين. كيقولوا 5% بالنسبه للريزيرف ليغال، لاصوم اللي كيقرروه لي زاسوسيي في لاسومبلي جينيرال اوردينار، والغيست متروك لي زاكسيونير ا تيتر ديال سوبر ديفيدوند. داك لو ديرني سوربلو غدير له لا سوسيتي غتروبورتيه ا نوفو. بوغ ليكزارسيس 2020 يعني بلوتو 2019 البينيفيس كان هو 196 الف درهم. هاد 196 الف درهم البينيفيس ديال العام اللي فات فوقاش غادي نقسموه هاد العام هذا. لاسومبلي قرر في لو 1/5/2020 من بعد الاجتماع ديالو باش يحط في الريزيرف فاكولتاتيف 20 الف درهم، ومن بعد غادي يدير واحد لا ديستريبيسيون ديال ديفيدوند جلوبال. شنو هو ديفيدوند جلوبال؟ الخلاص اللي كياخذوه لي زاسوسيي ولا لي زاكسيونير كيتقسم لجوج ديال لي بارتي. البارتي الاولى هو لانتيغي ستاتوتار. هاد لانتيغي ستاتوتار كيتعطى لي زاسوسيي سور لا باز ديال الكابيتال ليبري نو امورتي، يعني لا بارتي الناس اللي عندهم لي زاكسيونير لي زاكسيون بلوتو وداك لي زاكسيون كاملين ليبري وماشي امورتي. كيفاش ماشي امورتي؟ المهم هاد لامورتيسمون د كابيتال غادي نهضروا عليه في لوغمونطاسيون د كابيتال، اما دابا اش كيهمنا انه يكون ليبري و نو امورتي. الا سمعتي ليبري نو امورتي يعني ديريكتومون لانتيغي ستاتوتار اللي في هاد ليكزرسيس هذا واخا ما مونسيونيتهاش راه 6%، كيكون واحد لو طو دانتيغي كيتعطى على لا باز ديال داك الفلوس اللي انت حاطها في لا سوسيتي وتكون ليبري. دونك هنا عندنا التقسيم ديال الكابيتال عندنا 800 ألف درهم، لي زاكسيون 8000 يعني لا فالور نومينال هي 100 ألف درهم، هي 100 درهم بلوتو. لي زاكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي هو 200 اللي مازال ما عيطنالوش. اللي عيطنالو هو 600 ألف وتفيرسات منه 600 ألف، يعني اللي الناس اللي عندهم الحق في لانتيغي ستاتوتار هما مالين هاد 600 ألف. اوكي، هادو معلومات اللي كاينين في البيلون. اوتر ريزيرف هو 105 الف. باش نشوف واش كاين معلومات على الريزيرف كابيتال. المهم الريزيرف ليغال غادي يكون عليه معلومات، ولكن مازال ما وصلناش للسوي بلوتو باش يكون واحد هذا. المهم داك لي زانفورماسيون اخرين كتقدروا تكومبليهم الوورد اللي عندنا في اللي حطيت في الباج فيسبوك. Le 25/6/2020 la société خلصات par chèque bancaire la retenue à la source. هاد la retenue à la source هي TPA كتسمى la taxe sur les produits d'impôt plutôt TPA le produit d'action plutôt. هي واحد لامبو تقراوها في لا فيسكاليتي كتخلص على حسب لي زاكسيون، على حسب الربح اللي كياخذوه لي زاسوسي من لي زاكسيون. Le 36/2020 la société paye par chèque bancaire les dividendes nets contre présentement de coupon. ندوزو دابا الكوريكسيون في وورد باش نشوفو بلوتو ندوزو دابا الطابلو ديال لافيكتاسيون باش ندوزو لا كوريكسيون من بعد في سيج. طابلو دافيكتاسيون ديالنا هو هذا. عندنا l'élément bénéfice distribuable ou l'affectation. البينيفيس ديستريبيابل البينيفيس نت هو 196 الف درهم. اول حاجه كنديرو منه كنشوفوا الا كان عندنا شي غوبور نوفو سولد ديبيتور، يعني لا خلينا او لا اكسبورتينا واحد لابيرت من العام اللي فات ودرناها هذا العام كنحيدوها منه. بويسكو ما عندناش غوبور نوفو سولد ديبيتور غندوزو نيشان الريزيرف ليغال. الريزيرف ليغال هو 5% من هاد البينيفيس اللي هو 9800 درهم. لانتيغي ستاتوتار كما قلنا
غادي ندوزو نحسبوه ندوزو نشوفو كي درنا حسبناه في الورد. المهم ريزيرف فاكولتاتيف، سولد، سوبر ديفيدوند و لو ريست. واللي بقى قلنا داك لو ديرني سوربلو درنا له الغوبو. هذا هو ليكزارسيس ديالنا اللي كنا شفنا. غادي نديرو له واحد كوريكسيون نشوفو منين جبنا لي كالكول. بالنسبه للانتيغي ستاتوتير، الانتيغي ستاتوتير كما قلنا من النهار الاول اللي بدينا هاد الكور هذا وحنا مركزين على واحد لا نوسيون، الكابيتال ولا النومبر ديال لي زاكسيون ما كيتبدلش، لا فالور نومينال ما كتبدلش. شنو كيهم هو لا ليبيراسيون ديال لا فالور نومينال. هنا الا شفتو عندنا 600,000 درهم، رجعوا لي دوني 600,000 درهم هو اللي ابلي و فيرسي. 600,000 درهم مقارنة مع 800,000 درهم هي 3 على 4، يعني 3 د الأرباع ديال الكابيتال اللي هما ليبيغي، يعني 3 د الأرباع ديال لا فالور نومينال هي اللي ليبيغي، ماشي 3 د الأرباع ديال الكابيتال. دونك 8000 درهم كيبقى انتاكت، 100 درهم اللي هي الفالور نومينال كتبقى انتاكت. ها شنو كيتبدل 3 على 4 فوا 6% عطاتنا 36,000 درهم هو لانتيغي ستاتوتير. واحد القضيه المهم غادي نشوفوها من بعد بلا ما نزيد ندخل في شي ديتاي واحد اخر. الكالكول ديال سوبر ديفيدوند كما قلنا، سوبر ديفيدوند هو واحد المونطون فيكس كيفيكسيوه لي لاسومبلي جينيرال ديال لا سوسيتي وكيعطيوه سور لا باز ديال لونسومبل لي زاكسيون، ما كيهمش واش ليبيغي ولا ماشي ليبيغي، واش امورتي ولا ماشي امورتي. هو 8000 درهم فوا 15,000 درهم، هذا الديفيدوند جلوبال. ولكن كنقصو منه هذاك الديفيدوند ولا بلوتو البروميير ديفيدوند، حيت الديفيدوند جلوبال كما قلنا في قبيله فيه لانتيري ستاتوتير و سوبر ديفيدوند. هذا ماشي سوبر ديفيدوند، هذا ديفيدوند جلوبال sur la base ديال توت سوبر ديفيدوند هو كالكولي sur la base ديال توت لي زاكسيون. ولكن 15 درهم هي لو ديفيدوند جلوبال، ديفيدوند جلوبال. بعد ما حسبنا الديفيدوند جلوبال بلوتو، من بعد ما حسبنا الريزيرف فاكولتاتيف اللي قرروا هذا، نشوف شكون اللي قال هاد القضيه هذه. لاسومبلي جينيرال هو كي لا ديسيدي دو دوتي هاد لا ريزيرف ب 20,000 درهم. بقى في السولد 130,000 درهم و200، يعني ومن بعد نديرو سوبر ديفيدوند اللي حسبناه هو 84,000، بقات 46,000. كيقولك في لي ستاتيو كيقولك الا بقات شي حاجه كنديرو لها لو روبور انوفو، درنا لها لو روبور انوفو. دابا غندوزو نشوفو لي زيكريتور. بالنسبه لي زيكريتور كونطابل هما دي زيكريتور لي كيتعاودوا، كاينه واحد لا غودوندونس بالنسبه لي زيكريتور، مي حنا ما تيهمناش المعاوده ديال لي زيكريتور قد ما كيهمنا لا لوجيك، يعني لا لوجيك ديال ليكريتور. من بعد الا خدينا هذه مثلا ها كيفاش كدار وهذه كيفاش كدار، من بعد في لي زوطخ زيكزارسيس غتكون القضيه متشابهه. اول اكريتور غادي نشوفوها هي هاد ليكريتور هادي، تعطيها لي راه هنايا محلوله. ليكريتور الاولى هو راه كاينه اكريتور قبل منها، المهم ما درتهاش انا، غادي نحاول نراترابي هادشي هذا. اول اكريتور هي كان ديبيتيو. المهم هنا اول اكريتور عندنا بويسكو هنا لافيكتاسيون دو ريزولتا، غادي نديرو اول اكريتور هي ريزولتا اون انستونس، نيت اون انستونس. علاش؟ حيت كنحيدو داك الريزولتا د ليكزيرسيس، حيت في لو 1 يعني في لو 1 ديال ليكزيرسيس 2020 عندنا واحد الريزولتا ديال 2019 اللي الا خليناها في لو 1 غادي تحسب بحال ريزولتا كونطابلومون بارلون، غادي تحسب بحال لاننا في لو 1 ديال 2020 عندنا حققنا واحد الريزولتا ديال 196,000 درهم. دونك باش كنحلوا هذا المشكل هذا كان انستوريو هاد ليكريتور هادي، كان انوليو بلوتو داك ريزولتا نيت بهاد لو كونط ديال ريزولتا نيت اون انستونس دافيكتاسيون، يعني كتولي هي واحد الريزولتا، واحد النتيجه في طور مثلا لافيكتاسيون، في طور اننا نافيكتيو. دونك
هاد الريزولتا نت اون سونس دافيكتاسيون على لا باز ديالها غادي نافيكتيو الريزولتا ديالنا. اول حاجه درنا هي الريزيرف ليغال 9800، ريزيرف فاكولتاتيف 20000، غوبور ان نوفو سولد كريديتور يعني داكشي اللي بقى لنا غادي نردوه للعام الجاي اللي هو 46000، و افيكتاسيون اللي عندنا هنايا ايتا امبو اي تاكس يعني التي بي ا ديالنا، وعندنا لاسوسيي ديفيدوند ا بايي يعني داك الدات اللي كيسالنا لاسوسي. ثاني حاجه غادي نديرو غنشوفوها هي ليكريتور الاولى ديال الخلاص. هاد ليكريتور الاولى هي الخلاص ديال لي تاكس. كنديبيتيو امبو اي تاكس، كنكريديتيو لا بنك بالمونطون ديال 12000 اللي هو المونطون اللي خلصناه حنايا كوم كوا راه المونطون ديال لامبو. نفس القضيه بالنسبه للبايمون ديال داكشي اللي كيسالونا لي زاكسيونير خصنا نخلصوه. حيت علاش كنقولوا غوتونو؟ حيت لا سوسيتي هي اللي كتكلف بانها تخلص هاد كتكون غوتوني على سورس يعني من المنبع. 108 هذا هو داكشي اللي كانوا اللي كيسالونا لي زاسوسيي حنا خلصناه. دونك ليكزيرسيس الثاني اللي غادي يكون غادي نديرو ان شاء الله، غادي نحاول نديرو هاد النهار في الليل باش على حساب غدا ولا في الليل المهم.